مساء الخير عليكم ومرحبا بكم بفيديو جديد على قناتي وقناتكم سناء بيوتي. كنتمنى تكونوا على خير وبخير وتكونوا في تمام الصحه والعافيه. فيديو اليوم ان شاء الله غادي نخرجوا من داك الاطار ديال الوصفات ديال زياده الوزن، وغادي نعطيكم واحد الوصفه علاجيه. هاد الوصفه هذه الا بغيتو تقولوا دقه بطله يا البنات، ولا القسم انا شخصيا جربتها فوق ما كنوقع في هذا المشكل هذا ديال المنزله. كندير هاد الوصفه هذه زوينه بزاف، بحال كنكون كنكذب. واللي خلاني ايضا نحط هاد الوصفه في هاد الوقيته هادي انه اغلبيه الناس دابا في هاد الوقيته مراد بالمنزله مع انه الصيف. دونك الى كنتو كتعانيو من الحمى او السخانه، كان عندكم كانت فيكم الكحه، التهاب ديال الحلق، كنتو كتعطسوا بزاف، كتعانيو من سيلان الانف، الام على مستوى الصدر، كنقول لكم جربوا هاد الوصفه هادي. والله القسم البنات الا الشفاء فيها هو الشفاء بطبيعه الحال باذن الله سبحانه وتعالى، ولكن هاد الوصفه حتى هي عندها واحد الدور ودور كبير، وان شاء الله غادي يعطيكم كل شيء بالدليل، فخليكم معايا ما تمشيو فين. والكل من كيشاهد قناتي وكيكتشفها لأول مرة وبغاه يوصلوا جديد الوصفات المضمونة والمجربة والآمنة، ما عليه إلا تابونا في القناة ديالنا بالضغط على الزر الأحمر الموجود أسفل الفيديو، سبسكرايب، صابوني أو الاشتراك. ما تنسوش تفعلوا خاصية الجرس باش يوصلكم كل جديد إنفو نحطو. وأهم خطوة ما تبخلوش عليا بلا لايك ديالكم، بالبارطاج الفيديو، كذلك بالتعليق زوينة. اذا الحبايب ديالي غادي نبداو الفيديو ديالنا على بركه الله، ونبداو باكتشاف مكونات وصفه اليوم. اول مكون غادي يكون معنا اللي هو الحامض اولا الليمون، واللي كيتعتبر من اقوى العلاجات اللي كينصحوا بها الاطباء نفسهم في هذه الحاله هذه، في حاله الزكام. لانه الحامض اولا الليمون فيه واحد النسبه عاليه ديال الفيتامين سي اللي كيقضي على البكتيريا المسببه للانفلونزا، وكيعزز المناعه، وذلك بزياده انتاج المزيد من الخلايا الجسم البيضاء اللي كتقاوم الفيروسات. ونزيدكم واحد المعلومه على الحامض اولا على الليمون، هو كيوفر حوالي 80% من الكميه الموصى بها يوميا من الفيتامين سي. تاني مكون غادي يكون معنا في وصفة اليوم اللي هو القرنفل. القرنفل من احسن الحويجات اللي ممكن تستخدموهم في حالة الزكام، لانه كيخفف من التهابات الجيوب الانفية، كيعالج العدوى اللي كتسببها الامراض، في خصائص كتخفض من الحمى او السخانة. ماشي غير هادشي، وانما كيعزز كذلك جهاز المناعة باش يمنع رجوع الحمى مرة اخرى، وكذلك هو مضاد قوي للجراثيم والفطريات. وثالث مكون غادي نحتاجو اللي هو العسل، وضروري خصو يكون عسل نحل طبيعي، خصو يكون عسل حر. العسل حتى هو عنده نفس الخصائص العلاجيه اللي كاينه في الحامض وفي القرنفل. زيد على واحد الحاجه اخرى، انه كيلين لينا حتى الحلق. الا كنا كنعانيو من التهاب الحلق او الحلق ديالنا مجرح، فهو كيلين الحلق. ودابا ندوزو باش نحضروا هذا المشروب. هذا طريقه جد سهله. انا خديت هنايا تقريبا واحد نص حامضه صغيره، قطعتها 3 ديال الطريفات كيف كتشوفوا معايا. المهم نتوما خذوا غير نص حامضه صغيره في كاس ديال الماء، غادي نوضعها هنايا، ومن بعد زدت عليها حبيبات ديال القرنفل. بالنسبه للقرنفل غادي ديروا من 7 حتى 8 ديال العويدات. غسلتهم بطبيعه الحال من قبل، ودابا غادي نضيفهم على هاد القطع هادو ديال الليمون اولا الحامض. وبالنسبه للعسل غادي ندير واحد المعلقه صغيره. كيف قلت لكم ضروري يكون عسل حر، الا ما كانش عسل نحل طبيعي صافي ما ديروش في هذه الوصفه هذه، اكتفيو غير بالحامض وبالقرنفل. ودابا غادي نزيد عليهم الماء اللي سبق لي غليته من قبل، ضروري يكون الماء مغلي مزيان. صافي غادي نغطي هاد الكويس هذا بشي طبيسيل، وغادي نخليه واحد المده غير على ما يدفى ليا داك المشروب، ويكون يعني قادره نشربه، ما يكونش سخون بزاف، غير يدفى واحد شويه صافي وتشربوه. وهو على العموم هذا المشروب هذا راه هو بمثابه مطهر طبيعي للجسم، وصحي ومغذي. علاش؟ لانه كيحتوي على عناصر غذائيه مهمه للجسم، وفيه العديد من الفيتامينات. كنلقاو فيه لا فيتامين سي بواحد الكميه اللي هي كبيره جدا، كاين لا فيتامين بي 6، بي 12، الفيتامين ا، الفيتامين او، كذلك لا فيتامين دي. وفيه بزاف ديال المعادن نقدروا نلقاو فيه هكا الحديد، الكالسيوم، بوتاسيوم، المغنيسيوم، الفوسفور، الصوديوم، الزنك وما احوجنا للزنك، حمض الفوليك، وكذلك مضادات الاكسده. وكيف قلت لكم هذا المشروب هذا راه كيبقى مضاد للبكتيريا بالدرجه الاولى، وكيساعد على ازاله جميع السموم اللي كتكون في الجسم ايضا.
كتاخدوه بالليل ملي تبغوا تنعسوا حتى تدخلوا للفراش ديالكم، عاد كتاخدوا هذا الكويس هذا، وخاصكم ولا بدا تتبعوه لمده 3 ايام متتاليه. انا شخصيا والله القسم البنات الى من النهار الاول كيعطيني النتيجه، وكنزيد داك النهار الثاني والثالث غير باش نضمن على انه صافي قضيت على الانفلونزا. من الحويجات الاخرى اللي ننصحكم انكم تستعملوها او ديروها في الدار ديالكم هو الشيح. زوين بزاف. كيف كتشوفوا معايا هنايا راه شاعله فيه، غير يعني ما محتاجاش ندير المجمر ولا شي حاجه، غير هو نفسه شعلت فيه العافيه وخليته كيطلق داك البخار ديالو. كيعقم الدار وهو مضاد ايضا للبكتيريا وكيحد من انتقال العدوى. دونك شي حاجه اللي زوينه بزاف عندكم هو والاشجار ديال اوراق شجره الكاليبتوس، يعني اللي لقيتوه سواء الشيح او لا اوراق شجره الكاليبتوس حتى هما زوينين. وصافي الحبايب ديالي، هنا غتكون سالات فيديو اليوم. كنتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا معايا وانا شاركتها معكم، حيت كنت اصلا هاد الايام هادي كنت عيانه شويه ودرت هاد الشيء هذا اللي شاركت معكم في الفيديو. والله القسم البنات بحاله كنت كنكذب. فكنتمنى هكا اي واحد كيعاني من المشكل ديال الانفلونزا يجرب هاد الوصفه هادي، هاد الطريقه اللي عطيتكم اليوم، ويبلغها حتى للناس اخرين. بارطاجيو الفيديو باش هكا تعم الفائده. وقبل ما تخرجوا ما تنساوش دعموني بلي لايك ديالكم، تعليق زوينه، وحتى نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. كنقول لكم تهلاو في ريوسكم، كنبغيكم بزاف، بسلام عليكم.